اللي بغا تزوج بها. هذا هو ما كان. ما عندك حتى شي امنية اخرى فيها؟ امنية تكمل معها حياة زوينه، صفاونيه. واخا، السيدة ناوي مع المعقول؟ اي، مادام انني طالع رانا هو المعقول السي. واخا، تفضل هضر مع السيده، هضر معها. السلام عليكم اختي. السلام عليكم، لاباس عليك؟ بخير، الله يحفظك، الله يحفظك، الحمد لله. شنو هما الشروط ديالك اختي؟ الشروط قلتهم الفقيه، دابا يكون ولد اما الناس. عاودي هضري معاه هو، انا بحال ما قلتي لي والو. هضري معاه هو لانه هو اللي غادي هو المعني بالامر. عاودي ليه هو، هضري معاه دابا، انا ما كاينش، هضروا. واخا، قلت لك يكون ولد الناس ويكون ما عندوش بليه ويكون يعني انا كنفضل من نتزوج ان شاء الله ما نخدمش، يعني يكون قاد بيا. من طبيعة الحال، مادام انك راه نتزوج بك راه ماشي غتخدمي، من طبيعة.